كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا معايا هذا الفيديو. خوتي المشاهدين، جيتكم بواحد الفيديو جديد. اليوم غندير معكم جولة في مدينة القصر الكبير. يعني كاينه بعض الاخوات ما كيعرفوهش، شحال من وحده كتسقسيني كتسولني على المدينة ديال القصر الكبير فين جات. هي هذه اقليم العرائش كما كتشوفوا معايا خوتي المشاهدين. هي هذه مدينة القصر الكبير، يعني رائعة. هذه البلاصة اللي كيبيعوا فيها الرزيزه كيف ما كتشوفوا معايا. هنايا خوتي المشاهدين جينا عند السيدة اللي كتبيع الببوشه اي الغلاله، كل واحد شنو كيسميها، الاخت زينب. تحياتي الاخت زينب، يعني معروفة في القصر الكبير، كلشي كياكل عندها الببوشه كيف ما كتشوفوا معايا. يعني تبارك الله عندها الببوشه غزاله. هي هذه دابا خوتي المشاهدين كتعطي للناس الببوشه، يعني تبارك الله ما شاء الله عليها كيف ما كتشوفوا معايا. كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم اخوتي المشاهدين وينال الاعجاب ديالكم ونكون خفيفة على قلوبكم. يعني اي حاجة درتها كنشاركها مع خوتي وخواتاتي، علاش لا. كيف ما كتشوفوا معايا هي هذه الاخت زينب. تبارك الله عليكم.